اخوان شوفوا هذا اللوفت الجميل، التهوية يدخل الهواء منه يطلع من السقف، وانت بيدك تتحكم بالهواء اللي يدخل اللي يخرج. هاي المكان للذكورة، يدخل للداخل. هنا تحط الإناث، لأن يعني بعض الأحيان الإناث من تتركها فترة تتزاوج مع بعضها، فأنت راح يخرب النظام مالتك. هنا تقدر للذكورة، تقدر للفراخ، تقدر كل شيء تسوي. وهنا الحمام بالتبزير اخواننا الاعزاء، وهاي التهوية مثل ما تشوفون.